أطفالها أئمة في الجوامع، ونساؤها يحفظن القرآن كما يفعل الرجال، حتى أن المعمرين فيها لم يفقدوا الأمل وحفظوا القرآن بعد تقدمهم الكبير في السن. مدينة تونسية لا ينقطع فيها صوت القرآن، وبمجرد دخولك إليها فإن أول ما سيلفت انتباهك هي أصوات تجويد القرآن، وهي تخرج من المنازل على ألسنة الكبار والصغار. فخرج من هذه المدينة المعزولة والصغيرة مئات الأئمة وعشرات العلماء. بني خداش، المدينة التونسية التي قاومت الاستعمار الفرنسي ونالت جوائز دولية عديدة في تحفيظ القرآن. القصور الصحراوية على بعد 30 كيلومترا من مدينة مدنين في الجنوب الشرقي من تونس، بين سلسلة من الجبال، تطالعك مدينة بني خداش بعد المرور بطريق جبلي مخيف يسمى الكوبرا. وعلى عكس جبال تونس التي تتميز بخضرتها، تنتصب جبال بني خداش الخالية من الأشجار إلا من بعض نباتات إكليل الجبل والزعتر. كان يستخدمها البدو وسكان هذه المنطقة كمخازن للحبوب، والتي يخبئونها بالقصور الطينية. وتتألف هذه القصور من غرف كثيرة، وقد يصل عددها إلى أكثر من 100، صنعت من مواد بدائية مثل الحجارة والطين. استعملت القصور أيضا كملاجئ لسكان المنطقة، واشتهرت المنطقة باحتضانها لأكبر المعارك ضد المحتل الفرنسي. كان يقود المعارك آنذاك المناضل مصباح الجربوع، الذي يعتبر من أشهر المناضلين التونسيين. تعتبر الحرف اليدوية اليوم مكاسب مهمة لأهل بني خداش، فأصبحت تشتهر المنطقة بصناعة الصوف والسجاد. وأكثر ما يميزها من معالم دينية هو جامع علولة، الذي تم إدراجه في قائمة التراث الإسلامي العالمي. مدينة حفظة القرآن. قبل قرن من الآن وقبل افتتاح المدارس، كان يجتمع أهالي منطقة خداش في الجوامع والقصور الصحراوية ليحفظوا القرآن، وسرعان ما انضم الأطفال إليهم. وبالرغم من الظروف الصعبة التي مرت بها المنطقة من مجاعات وحروب، إلا أن ذلك لم يثنيهم عن متابعة دروس حفظ القرآن، وأصبحت بذلك عادة متوارثة ما زالت إلى اليوم، حتى أطلق على المنطقة اسم مدينة حفظة القرآن. بالرغم من عدد سكان المنطقة الذي لا يكاد يتجاوز 28 ألف نسمة، إلا أنها خرجت أكثر من 500 حافظ لكتاب الله، بينهم أطفال ورجال ونساء. وبلغ عدد حافظات القرآن من النساء حوالي 250 امرأة. بسبب الاهتمام البالغ بالقرآن، تحول حفظه إلى منافسة بين العائلات والأفراد، وتعتبر عائلة البوبكري من أكثر العائلات حفظا للقرآن وسعيا لتحفيظه بالمنطقة. كما خرج من هذه المدينة أكثر من 400 إمام موزعين على كامل محافظات تونس، منهم عبد المجيد النجار رئيس اتحاد علماء المسلمين في تونس، والشيخ محمد البارودي الرئيس السابق للرابطة الوطنية للقرآن الكريم. وبسبب الاهتمام الكبير من قبل حفظة القرآن بتعلم مخارج الحروف الصحيحة وتعلم القراءات السليمة، أصبح بإمكان أطفال هذه القرية إمامة المصلين في الجوامع. ولأجل ذلك حصلت المنطقة على تتويجات عديدة في مسابقات حفظ القرآن، منها حصولها على 8 جوائز دولية. وتعتبر فترة الاستعمار الفرنسي التي أخرت استحداث المدارس من أحد أسباب اتجاه الأهالي نحو حفظ القرآن، فكان اتجاه الناس نحو القرآن الكريم ودراسته بتعمق بدلا من التعليم المدرسي، حتى تحول إلى عادة لا يمكن الاستغناء عنها بالرغم من وفرة المدارس وسهولة استحداثها. فما رأيك بهذه المدينة؟ وهل تعرف مدنا أخرى يقوم أهلها على حفظ القرآن كما يفعل أبناء مدينة بني خداش؟